تنشكر وتنحيي مؤسسة ميلود الشعبي الاحسان. هذه المؤسسة راكم تتعرفوا، هذه ميلود الشعبي الله يرحمه، ميلود الشعبي من رجال ديال البلاد، من رجال الاعمال الكبار في البلاد، خلى واحد المؤسسة ديال الاحسان اللي تتعاون المساكين، تتعاون الضعفاء. تنشكر هذاك الشيء داروا في العيد الكبير، داك الشيء اللي فرق في العيد الكبير في المغرب كامل، فين ما كاين اسواق السلام ديالهم عطاو، ساعدوا الناس بزاف، ساعدوا الناس بزاف، surtout في العيد الكبير ساعدوا الناس بزاف بزاف اللي ما عندهم شيء. تنحيي هذه المؤسسة هذه وتنحيي المشرفين عليها، وراه صدقه دائمة ديال السيد مولود الشعبي الله يرحمه. تنتمنى باش كل شركة وكل رجل اعمال يكون عنده واحد المؤسسة خاصة به، لان الازمة كاينه، خلات لنا كورونا والازمة جاية مع هاد الشموشات، مازال نشوفوا ازمات وازمات. الله يخرج الامور بخير. تنشكر شركة رشيد الكهرباء، هاد الشركات كاينه في قنيطره واللي انا واقف عليه حتى عطاني 132 حولي الناس يحتاجوا وفرقها بيدو، الله يطول عمره كل عام هذا حاله. انا ما تنقولش هاد الناس هادو تندير لهم اشارات، ولكن انا تنقول الناس المحسنين ندير لهم اشهار، الناس يعاونوا المسكين ندير لهم اشهار. حنا تنعاونوا ولكن القدر اللي عندنا اللي قادين عليه، ما قادين شيء نمشيو في هذا المستوى ديال الناس، ولكن اللي قادين عليه حنا تنديروا، والله شاهد عليا. ولكن تنقول الناس الاحسان وثم الاحسان والاحسان، ماشي الاحسان. شوفوا الناس اللي ما عندهمش ديورهم، شوفوا ديك الارملة مسكين اللي صابره، شوفوا ديك المراة ديك خادمه بيوت، شوفوا ديك الناس اللي هما مساكن واقفين في الموقف تعاونوهم، ماشي دوك المحترفين كيما قلت انا منشور قدام بنكه طرق جيو ديال عكاز وديال كذا وصدقه صدقه وجر ولاد وصدقه صدقه. هذوك الا بعدنا منهم راه حنا تنحاربوهم. ونزيد نقول لكم واحد الدري سميتو يحيى، دري صغيور تصورت معاه، صغيور في الشارع سميتو يحيى، دري صغيور، شدته امو قالت لي تصور معاه، قالت لي راه ملي تكون تدير الحلقة وتيبقى يبكي لي بالدار شي حاجة، تجيبو من ديك الحماله الصغيرة ديالو تتوصل حدا التلفزيون وتيبقى يشوف، ولا فيبقى يشوف يمكن ما تيفهم والو، كان غير تيشوف. فتقول لي شوف شوف ها هو بابا، ها هو عمي خراز، ها هو عمي خراز، شوف شوف عمي خراز، تيبقى يشوف. امو تلاقاتني وكان تحت التدخل ديال ولدي الكبير، وقال لي يا بابا عافاك ديك السيدة بغات تصور معاك كذا وكذا وكذا، وتصورت معاه وتصورت ذاك الوليد. قالت لي شوف تصور معاه، وانا اقسم بالله العظيم حتى نفكروا في هذا الشيء ونفكروا فيك بهذا التصوير غتصور معاه، نفكروا فيك هو كبير، ونجبد حتى الحلقة ديك الى كبر. وتصورت معاه وقلت لها غنحييه في واحد الحلقة، قلت لي حيي تنحيي كيحيي واخا دابا ما في شيء، احيانا راك صاحبي فاش كنتي صغير كنت هز قد هكا، دابا راك تشوفني وراك كبرتي، وانا ربما مت دابا، والله يرضي على ولدي الماركو الله يرحمه، وصدق شي حاجة عليا، صدق عليا شي حاجة مزيانه، ماشي الشريحة الشريحة الموت راه كنا بالشريحه، نهار الجمعة تيديروا بالشريحه، انا ما تنبغيش الشريحة. والسلام عليكم ورحمة الله، والسلام عليكم ورحمة الله، والسلام عليكم ورحمة الله.